فأخذ هذه الرواية الشريفة شاعر موالي لأهل البيت فقال: أسيرك سرك إن صنته وأنت أسير فسار امرئ وشيك الله بويا طفل للماء أخذته بسهم العدا مذبوح جبته. هذا لسان منه يا موالي؟ هذا لسان اخت سكينة لما شافت أبوها الإمام الحسين جاب أخوها الرضيع وقد ضربوه بذلك السهم، هذا كان لسان حالها. بويا الطفل للماء يخذته بسهم العدا مذبوح جبته شنو الذنب خويا لعملته مذبوح ولسانه دنعته والماي حاضر خويا وشربته. هذا حال السيدة سكينة حين رأت الرضيع مذبوح عليه ورضيعه. ليت شعري ما حال أمه الربوب المفجوع الثكلى كأني بها. الله يساعد قلب الأم شلون لما تشوف ابنها رضيع وقد ذبح أصابه السام من الوريد إلى الوريد. أين المنادي؟ أيوا رضيعا، أيوا سيدا، ماني أمك يا عبد الله ويا بعد أمك ما أنساك والهدي الولد باسمك. طلع ونتك مواساة لهم هذا الرضيع. آمان أمك يا عبد الله، مان أمك يا عبد الله يا بعد أمك ما أنساك والهاد يا الولد باسمك. شعل قلبي سهام من فجر دمك يا سلواي بعدك ما من يسلم. ويلي والله ويلي عليك يا وليدي، 6 أشهر بعد يا الماء وصل عمرك اجدني باللي جنيته وينخسف بدراياك يا ابن سام المثلث قطول وحروق يا ريت الرواك بسام رامين.
عليك انفتح جبن العين وافتاك وسهم نحرك القلب وقع يفتاك بجت لطفل معود ومتاك والله السهم افناك يا ابن كاهل شله وياك حتى صوبت ويلي يا ويلك يا ابني خلفت والدة والها محيرة مدوشة ليس من حامل ومنتصر يا بني في لوعة خلفت والدة ترعى نجوم السماء في الليل بالسهر أين المنادون أيوا رضيعه أيوا سيدا